أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم عليه يرجعون. وقالوا لولا نزل عليه آيات من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آيات ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يرجعون. والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات ما من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة وغير الله تدعون إن كنتم صادقين. بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون عليه إن شاء وتنسون ما تشركون. ولقد أرسلنا إلى من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون.
وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا هؤلاء من الله عليهم من بيننا عليك الله بآدم بالشاكرين وإذا جاء الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا فما أنا من المهتدين قل إني على بينات من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو يعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقات إلا يعلمها ولا حبات في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه لا ليقضى أجل مسمى ثم عليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تحملون وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظات حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين قل من ينجيكم من الظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجنا من هذه لنكونن من الشاكرين قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون
कुल हुवल क़ादिरु अला अन यबअस अलैकुम अज़ाबन मिन फ़ौक़िकुम व मिन तहति अर्जुलिकुम औ यल्बिसकुम शियअन व युज़ीक़ा बअदकुम बअस बअदिन उन्ज़ुर कैफ़ नुसर्रिफ़ुल आयाति लअल्लहुम यफ़क़हून वकज़्ज़ब बिही कौमुक व हुवल हक़्क़ु कुल लस्तु अलैकुम बिवकील लिकुल्लि नबअइन मुस्तक़र्रुन व सौफ़ तअलमून वइज़ा रअयतल्लज़ीन यख़ूदून फ़ी आयातिना फ़अरिद अन्हुम हत्ता यख़ूदू फ़ी हदीसिन ग़ैरिही व इम्मा युनस्सियन्नका अश-शैतानु फला तक़ुद बअदल ज़िक्रा मअल क़ौमिज़ ज़ालिमीन वमा अलल्लज़ीन यत्तक़ून मिन हिसाबिहिम मिन शैइन वलकिन ज़िक्रा लअल्लहुम यत्तक़ून वज़रिल्लज़ीन नत्तख़ज़ू दीनहुम लाइबन व लहवन व गर्रतहुमुल हयातुद दुनिया वज़क्किर बिही अन तुबसला नफ्सुन बिमा कसबत लैसा लहा मिन दूनिल्लाहि वलिय्युन वला शफ़ीउन व इन तहदिल कुल्ला अदलिन ला युख़ज़ मिन हाउलाइक अल्लज़ीना उबसिलू बिमा कसबू लहुम शराबुन मिन हमीमिन व अज़ाबुन अलीमुन बिमा कानू यकफुरून कुल अनदू मिन दूनिल्लाहि मा ला यनफ़उना वला यदुर्रुना वनुरद्दु अला अक़ाबिना बअदा इज़ हदाना अल्लाहु कल्लज़ी इस्तवाअतहु शयातीनु फ़िल अर्दि हैरान लहु असहाबुन यदऊनहु इलल हुदा दहतिना कुल इन्न हुदल्लाहि हुवल हुदा व उमिरना लिनुस्लिमा लिरब्बिल आलमीन व अन अक़ीमुस्सलाता वत्तक़ूहु व हुवल्लज़ी अलैहि तुहशरून व हुवल्लज़ी ख़लक़स्समावाति वल अर्दि बिल हक़्क़ि व यौम यक़ूलु कुन फ़यकून सदक़ल्लाहुल अज़ीम।